ايه يا ابني مكسر عليا التليفون في ايه؟ عمال ترن خير. مفيش حاجه يا دكتور، عايزين نعمله عرض بكره يا دكتور. تعمل عرض عليا يا حبيبي؟ ده انت فارش لي الكتاكيت كلها يا بابا. هتعمل عرض عليا؟ عرض على نوع واحد بس. شوف انهي نوع كده نعمله عليه عرض بكره للناس. تعمل عرض على ايه خير؟ نعمل عليه نعمله عرض على البلد بكره. المره الرخيص ده ب 8 جنيه. عرض ايه اللي انت عايزه؟ يعني ما ينفعش ينزل شويه يا دكتور؟ عايزه بكام يا حمو؟ طيب نمشيه بكره ب5 يا دكتور. بص يا جماعه، عشان محمد ولع دماغي طول النهار عمال رن على التليفون، انا مش هزعله. بكره ان شاء الله لحد 14/7 العرض على الكتكوت البلدي ب5 جنيه بس. ده البلدي المشعر، عشان محمد ايه ما يزعلش. ضايع يا حمو وانا معاك، ولا تزعل يا عم. يلا ماشي يا دكتور، الله يخليك يا دكتور، السلام عليكم.